السلام عليكم خوتي وخواتاتي، نتمنىكم تكونوا بالف خير. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ توحشتكم بزاف بزاف بزاف. جيت لكم اليوم بواحد الفيديو جديد، غادي يكون فيديو شويه قصير. جيت لكم بعد ما ارتحيت، يعني ما درتش دي فيديو من ورا اخر فيديو اللي درت فاش كنت فاش خرجت من السبيطار. الحمد لله والشكر لله. الناس اللي كيعنيهم الامر ديالي بغا يعرفوا انني كيفاش وليت، الحمد لله والشكر لله صافا وليت بخير، ولكن باقي شويه الارهاق، باقي شويه العيا، ولكن الراحه. جيت اليوم اول حاجه توحشتكم بزاف بزاف، بغيت نطلب منكم واحد الطلب، الله يعطيكم الستر. اي واحد دخل الفيديو يشوفو يدير لايك وابونيو شويه، تابوناو لحقاش كيكونوا لي فيو وما كيكونوش لي لايك وما تيكونش لابونمون. الله يعطيكم الستر، الله يحفظكم. هذا طلب وليس امر. تشاركوا في القناه باش شويه توصل للناس، شويه يعني اي حاجه كنحطها باش يعني تفيد الجميع. والا ما كانوش كيعجبكم المواضيع اللي كنحط اولا هادشي اللي كنحط، كتبوا لي في التعليق، قولوا لي حاولي تبدلي، ديروا قولوا لي مواضيع اللي نناقش معكم فيها، لانه شي مرات كنكونوا محتاجين الافكار. نبداو على بركه الله. الوصفه ديال اليوم، هذه الوصفه راها منقوله، خديتها من واحد السيده اللي هي صيفطتها لي الصديقه ديالي، كنحييها من هذا المنبر، التطوانيه. الوغ اليوم الوصفه اللي هي سيرو ديال الكحبه، اللي هو شراب للسعال. هذا الشراب كيتكون من البرتقال، اللي هو برتقالتين، اللي هو جوج الليمونات. حنا في المغرب كنقولوا البرتقال الليمون، اللي هو الليمون. البرتقال غناخذوا جوج وغنقطعوهم دي كوب بحال هكا، نقطعوهم مربعات. غنشدوا 3 د الحامضات اللي هي الليمون، وغادي نقطعوهم قطع. هو يستحسن الحامض الاخضر، ولكن انا خلطتهم، درت الاحمر، درت الاصفر والاخضر، خلطتهم قطعتهم صغار. عندنا الزنجبيل اللي هو سكينجبير طري خضر، وعندنا الزعتر. وهذا الزعتر مهم جدا للسعال والشعب الهوائيه، مهم جدا. وبطبيعه الحال عندنا عسل النحل الطبيعي، هذا مهم بزاف. وعندنا لتر ديال الماء. غادي نجيو على بركه الله. غادي ناخذوا انا هذه القرعه ديال العسل اللي كنت كناكل منها، بقى ليا منها هكا، غادي نخليه هكا. غادي ناخذوا قرعه ديال الزاج، غادي نفتحوها وغنديروا هكا. غنشدوا الليمون اللي هو البرتقال، وغنحاولوا باش نحطوا انا درت في هكا باش الا طاحت شي حاجه طيح في الزلافه. انا غادي ندير هكا، ومن بعد غادي ندير الليمون ديالي اللي هو الحامض. من بعد غادي ندير قطع الزنجبيل، وندير قطع ديال الزعتر، ونعاود العمليه هكا. وإلا بقى لينا غنديرو في مطرب، نديرو في مطربان اخر، يعني في قرعه اخرى. انا غادي ننزل نديروه في قرعه اخرى. هذا راه للسعال طبيعي جدا جدا جدا. سيروا غير في داركم، غادي تعرفوا اشنو كتشربوا. مهم جدا، خصو يتواجد في اي دار. يعني كنحاول باش نشارك معكم جميع الوصفات اللي كندير انا في هذه الفتره ديال النقاهه ديالي، في هذه الفتره ديال العلاج ديالي من مرض الكورونا، من هذا الفيروس اللعين، اللي كنتمنى يا رب الشفاء من هذا المنبر لجميع المرضى. لانه فعلا بغيت نقول لكم لانه هو مرض خطير جدا. الزعتر ديالي وسكينجبير، ونحاول باش نضغط. ودابا انا غادي نحيد هذا باش تشوفوا نتوما كيفاش اعتذر كيفاش القوام هكا. ونضغط ونزيد واحد شويه ديال الليمون وشويه ديال الحامض الاخضر اللي هو مفيد. راه هو في فيتامين سي، راه هو فيه نسبه اكثر من هذا. وغادي ناخذ العسل، وغادي نزيد 2 المعالق. اللي ما عندوش العسل الحر يشري، راه في المغرب الحمد لله مواجد العسل ديال الزمزمي. كندير الوغ
غادي نخليه هكا، غادي نهز الماء الساخن وغادي نحاول، سمحوا لي، عمرت القرعه بزاف، مي غادي يدخل ليها الماء وغادي نخوي الماء يكون سخون مزيان، هو خارجه منه السبوله، ونحاول لكل ما طيب، ونحاول باش نبقى كنخوي شويه بشويه. فوالا حتى تكمل العمليه، ونخليو هاد الشراب يرتاح 48 ساعه، ومن بعد نبقاو كنشربو معلقه في الصباح، معلقه في وسط النهار، ومعلقه في الليل قبل النوم. واللي جرب هاد الشراب يرد عليا الخبر في التعليق. ثقوا بيا اخوتي وخواتاتي المتتبعين ديالي الاعزاء واحبابي الاوفياء ديالي اللي كيتبعوني دائما، كنتوحشكم بزاف وكنبغيكم. ان هانتوما شوفوا حمرات حتى الفوق، نحاول باش نقيها. غادي نسد عليها مزيان، غادي نخليها ترتاح مده ديال 48 اور اللي هي 48 ساعه، ومن بعد شوفوا كيف كيجي هكا، ومن بعد نشربوها بالصحه والعافيه للسعال. وكنقول لكم تبارك الله عليكم، ونتمنى نتلاقى انا وياكم في فيديو جديد وقريب جدا جدا جدا. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. إن أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة.